السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. عندنا اليوم عدس من قناة مطبخ والتدابير ام عبد النور. في الكيكوطه تاعك لوحي بصله متوسطه مرحيه رقيق، ثوم مهرس، حبه تاع زروديه كبيرة مرابيه في الرقيق، كرافس واحد العود برك، وفخذ تاع دجاج وزيت. قليهم مليح ومن بعد زيدي حبه طماطم متوسطه مسكرفجه وطماطم مصبره، زيدي قليهم مليح ومن بعد لوحي العدس القهوي تاعنا العادي، حكيه مليح في ماء دافي واغسليه قداه من مرة ولوحيه، ملح، فلفل كحل، قرفه وعكري وفلفل حمر حار، قليهم ثاني مليح ومن بعد مرقي بالسخون وخليها تطيب. كي تلحق لك المرقه نص طياب لوحي لها كمون وحبه بطاطا مقطعه وثوم مهرس وخليها تكمل طيابها، وبعد ما تطيب لك وصاي طفي عليها لوحي لها كزبر مقطع. جا الذوق تاعو عادي جدا، ماهوش بهذيك البنه، مانيش راح نعاودو. مشكورة صاحبة الوصفة، ونتلاقاو في فيديو أخرى بإذن الله.